مين فينا مش بيحب الباتون ساليه؟ النهارده هعمله معاكم بطريقه حلوه جدا. طريقه تحضيره سهله، وكمان المكونات بتاعته بسيطه، ان شاء الله هتلاقوها عندكم في البيت. فيلا احفظوا بقى الفيديو ده عشان متاكده ان انتوا هترجعوا له تاني في كل مره يبقى نفسكم تاكلوا فيها الباتون ساليه. متاكده ان انتوا بعد ما تعملوه مش هتشتروه تاني ابدا من بره، من كتر ما هو طعمه خطير وبجد شكله حلو، وهيعجب كل اللي هياكله. لو اول مره تشوفوني انا عبير، ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وكمان سبسكرايب لو مش مشتركين معايا. يلا نسمي الله ونبدأ مع بعض الفيديو. اول حاجة معايا في المكونات 3 كوبايات ونص من الدقيق، يكون دقيق متعدد الاستخدام. هضيف عليه نص معلقة كبيرة من البيكنج باودر. الباتون ساليه مش بيتحط له خميرة، فاحنا مش هنضيف له خميرة. هضيف كمان عليه معلقة الا ربع كده من الملح، وكمان معلقة صغيرة من الكمون الحصى، ممكن تخليها معلقة كبيرة لو حابين. احنا كده كده هنضيف عليه كمون تاني. هقلب بقى كده المكونات الجافة كده مع بعض كويس جدا عشان يتوزعوا كويس في الدقيق. وبعد كده معايا يعني حوالي 3/4 كوباية من الزبدة. زبدة تكون طرية كده زي ما انتوا شايفينها بدرجة حرارة الغرفة. يعني حاولوا تطلعوها قبلها من التلاجة علشان تبقى سهلة في الاستخدام، وسهلة لما نعجنها دلوقتي مع الدقيق. هبدأ بقى ايه ادخل كده الزبدة جوه الدقيق وافركها كويس جدا. الخطوة دي مهمة قوي. حاولوا كده تشتغلوا في حاجة تكون واسعة عشان تعرفوا تشتغلوا فيها كويس. ما بين ايديا كده وهفركها كويس جدا عشان ادخل كل الزبدة في الدقيق واوزعها كويس قوي. تمام كده هقلبها بس اخر مرة علشان اتأكد ان الدقيق كله اختلط بالزبدة. وبعد كده هنبدأ بقى ان احنا نعجنها بالمية. المية اللي انا هستخدمها هتكون مية فترة مش مية سخنة. كده كده احنا مش مستخدمين خميرة فمش محتاجين مية دافية في حاجة. هنبدأ كده تدريجيا يعني المية مش منصبهاش مرة واحدة. انتوا عارفين طبعا كل نوع زي بيختلف عن التاني، فحاولوا ايه ان انتوا بالراحة كده ما تدلقوش مرة واحدة لحد ما العجينة تلم معاكم. في الخطوة دي احنا اصلا مش بنعجن كتير، احنا يدوب عايزين العجينة تلم معانا وتبقى عجينة كده طرية، ويكون بالشكل اللي انتوا شايفينه ده متماسكة وفي نفس الوقت تكون طرية. هسيبها بقى ترتاح كده معايا شوية حوالي يعني نص ساعة ساعة، على حسب انتي مستعجلة ولا لأ. كل ما سبتيها اكتر كل ما يعني ارتاحت واديتك نتيجة حلوة جدا. المهم ان انتوا ما تشتغلوش فيها على طول، لازم تسيبوها ترتاح شوية. هاخد كورة كده وهبدأ بقى ان انا اغطي العجينة عشان ما تنشفش، ونشكلها بالطريقة دي. طريقة تشكيلها سهلة قوي. بالطريقة دي كده من جوه لبره بكف ايدينا. طبعا طالما هي ارتاحت معاكم كويس هتلاقوها النتيجة بتاعتها حلوة جدا، ومش بترجع تاني وتغلبكم في العمايل بتاعتها. حاولوا بقى على قد ما تقدروا كده كمان تخلوها رفيعة بالطريقة دي، علشان يعني ممكن تنفش سنة بسيطة قوي في الفرن. احنا طبعا حاطين بيكنج باودر فده طبيعي، فحاولوا ان انتوا تخلوها رفيعة. الصينية بقى انا دهنت فيها زيت، مسحة كده بسيطة من الزيت. وتستخدموا بقى الصاج صينية زي ما انتوا حابين، المهم ان يكون فيها مسحة بسيطة كده من الزيت علشان ما يلزقش. هاخد واحدة كمان. شايفين طريقة التشكيل بجد سهلة جدا. حاولوا بقى تخلوا شكلها كده متناسق ويكون شكلها حلو، متبقاش حتة تخينة وحتة رفيعة.
المهم ان انتوا كل ما تاخدوا من العجينة تغطوها كويس علشان ما تنشفش. وطبعا الطول اللي انتوا عايزينه قصير، عايزين بتونساليه بتاعكم يكون طويل بنفس الحجم ده، براحتكم جدا، وعلى حسب طبعا الصينية او الصاج اللي انتوا بتشتغلوا فيها. انا خلصت كل الكمية، عملت معايا الصينيتين دول، وهقسمهم بقى من النص، بس للأسف الخطوة دي ما جاتش. هسيبهم يرتاحوا كمان شوية، وبعد كده يعني سيبوهم حوالي كده ربع ساعة. وبعد كده معايا بيضاية حطيت عليها نقطة بسيطة من الفانيليا، وكمان حطيت عليها معلقة كبيرة كده من اللبن علشان تفك البيض. وهدهن بقى البطون ساليه بالطريقة دي علشان الكمون الحصى اللي احنا هنضيفه يمسك فيه، وكمان حبة البركة. تقدروا كمان تضيفوا سمسم، او ممكن تكتفوا وتسيبوه زي ما هو كده سادح، وتكتفوا بالكمون اللي احنا حطيناه مع الدقيق في الاول. ممكن كمان تزودوه شوية، يعني ده يرجع ليكوا. ولو بتحبوه كمان مالح زيادة ممكن بعد الخطوة دي تضيفوا كده رشة ملح، بتبقى حلوة قوي. بس هو الملح بتاعه مظبوط جدا يعني، خصوصا كمان لو هتاكلوه مع جبنة حادقة او حاجة، فكده مظبوط قوي. التسوية بتاعته بيكون طبعا الفرن سخن الاول قبل ما ندخله على درجة حرارة 180، نخليه في الرف الاوسط لحد ما ياخد لون كده ويحمر. وبعد كده تديله كمان في الشواية تحت الشواية كده حوالي دقيقتين 3، ياخد لون كمان ويتحمص ويبقى شكله جميل قوي كده زي ما انتوا شايفين. خطير بجد، ريحته تحفة. اهم حاجة ان انتوا تسيبوه يبرد تماما لحد يعني ما يبرد خالص، وتقدروا ان انتوا تمسكوه. شايفين القرمشة بتاعته تحفة بجد، كان نفسي اسمعكم الصوت بتاعها. كده كده لما هيبرد هيطلع لوحده من الصينية، فحاولوا ان انتوا ايه ما تستعجلوش عليه، وسيبوه لما يبرد خالص. شكله خطير بجد وفي منتهى الجمال. حتى لو اول مرة تعملوه يعني ان شاء الله هينجح معاكم، اكنكم بقالكوا سنين بتعملوا البطون ساليه وعلى طول يعني محترفين فيه. فجربوه وامشوا بس على الخطوات وعلى الطريقة بالظبط والمقادير المظبوطة، وان شاء الله هيطلع معاكم مظبوط جدا. يا رب النهاردة تكونوا استفدتوا من الفيديو، ويكون الفيديو عجبكم، واكون كده خفيفة عليكم. متنسوش بقى لو اول مرة تشوفوني تعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم الفيديوهات بتاعتي الجديدة. كمان متنسوش اللايك والشير وكومنت حلو منكم. شكرا جدا لمتابعتكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات تانية جديدة على خير. مع السلامة.